امي انا نازل، خلي بالك عشان على فكره في فار في المطبخ. هار ازرق. طيب روح انا هتصرف. فين اللانشون؟ فين اللانشون؟ يلا سلام. اللانشون اهو، بس شويه سم حلوين كده بقى الفار ياكلها ويموت. انا جيت. انت فين يا امي؟ يا امي جعان. ايه ده؟ سايبين اللانشون ده بره كده ليه؟ ايه يا واد يا خالد جاي اهو. ماشي يا امي ماشي. هاكلها قبل ما تيجي وتقول لي ده للمدرسه. ايه يا خلود؟ ايه ده؟ الفار كان حته اللانشون المسمومه. ايه؟ فين الحته دي يا امي؟ اهي كانت على الرخامه هنا. كانت هنا. مالك يا واد؟ فيك ايه؟ اللانشون يا امي كلتها. نهار ابوك اسود، لسه هحط حته غيرها تاني للفار. ده ضمن اللانشون بقى ب 60 جنيه. طب طالما مت بقى تفحت اللانشون يا ابن